السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله كما شفتوا غادي نشارك معكم مائدة الافطار. كنتمنى تعجبكم وكنتمنى يعجبكم الوصفات اللي غادي نقدم لكم. كما شفتوا هنايا بالنسبه للبريوش غنبدا معكم بالبريوش. عندي كاس ديال الحليب اللي كيكون دافي، عندي معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، بيضه كامله، 2 معالق كبار ديال الزبده، وعندي الملحه حسب الذوق، واحد 2 معالق كبار ديال السكر سنيده. بغيتو تنقصوا من السكر اولا تزيدوا، كيبقى على حسب الرغبه. فكندير الحليب، كنضيف له ديك المعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه اولا 25 غرام ديال الخميره، خميره الفوريه. غادي نضيف 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، غادي نحرك مزيان هكا كما كتشوفوا حتى كتذوب لي ديك الخميره مع الحليب. فالحليب ما يكونش من الثلاجه، ما نستخدموش الحليب يكون من الثلاجه، سواء يكون في الكوزينه من قبل اولا ندفيه واحد شويه، ماشي بزاف، كندوزو في الميكرووند غير واحد شويه وكنخدموا به، ما يكونش سخون، حيت غادي نضيف فيه البيضه. يعني الحليب ما خصوش يكون سخون. غادي نضيف ديك البيضه الكامله وغادي نحرك مزيان حتى كتذوب لي البيضه، كتجانس مع الحليب. وغادي نكمل معكم مراحل التحضير جد سهله. عندي الدقيق غربلته من قبل، كنكون موجده. هنا غادي نضيف واحد المعلقه صغيره ديال العسل، اللي بغات تضيفها، اللي ما بغاش تضيفها ما تضيفهاش، كتكتفي بالسكر. اللي ما بغاش الحلاوه بزاف ينقص من السكر سنيده ويضيف العسل، اولا ما يضيفهاش، ماشي ضروريه. هنا غندير واحد المعلقه كبيره ديال الياغورت طبيعي بدون نكهه او الفاني. غادي نحرك مزيان العناصر مع بعضياتها وغادي نضيف الدقيق بالتدريج. غادي ندير واحد المعلقه صغيره ديال الخميره، خميره الحلويات اللي كتوزن 7 غرام. هنا عندي 11 غرام، يعني غادي ناخذ منها 7 غرام. غادي نضيفها على الخليط، وغادي نبقى نضيف الدقيق بالتدريج وانا كنخلط غير حتى كتبدا تجمع لي العجينه. وغادي نحيد الطراب وغادي نكمل بيديا، غادي نجمع العجينه بيدي. كما كتشوفوا كنبقى نضيف الدقيق بالتدريج هكا وانا كنخلطو مزيان. وغادي نبقى نضيف الدقيق حتى نحصل على القوام. العجينه ما خصهاش تكون قاصحه، يعني ما نضيفوش الدقيق كله في دقه واحده، كنبقاو نضيفو الدقيق وكنخلطو حتى كنحصلوا على عجينه كتكون مرخوفه. غادي تشوفوا القوام ديال العجينه كيفاش كتكون. دابا غادي نكمل بيدي حتى غادي نجمع العجين، وغادي تشوفوا القوام ديال العجين كيفاش كيكون، يعني كتكون العجينه مرخوفه. هنا غادي نضيف الخميره د الحلويات كما قلت لكم 7 غرام، يعني كتديروا هنا عندي معلقه كبيره شويه. ضفت 7 غرام ديال الخميره د الحلويات. غادي نضيف الملح حسب الذوق. والعجينه كتكون على هذا الشكل هذا، كتكون كتلصق في اليدين. غادي نبقى ندلكها غير واحد دقيقه، غادي تجمع بوحدها، يعني ما نضيفوا لها لا دقيق لا والو، غير كنجمعها وكندلكها واحد شويه كما شفتوا تجمعات بوحدها. غادي نضيف ديك الزبده، 2 معالق كبار ديال الزبده اللي كنكونوا مخرجها من الثلاجه من قبل كما شفتوا، يعني دايبه ما كتكونش قاصحه. غادي ندخل ديك الزبده في العجينه مزيان وغادي نتلاقاو. هنا كما شفتوا من بعد ما دخلت الزبده في العجينه كتكون العجينه هكا مرخوفه بزاف. غادي نخليها حتى تخمر كما شفتوا، يعني من بعد ما كتخمر العجينه كتشرب بوحدها، كتكون خفيفه العجينه لكن شاربه، ما كتلصقش. غادي نقطع هاد العجين على جوج كرات. من بعد هذوك الكرات كل كره نقطعها على 4 الكرات وكندير نطلقهم حرابل كما شفتوا. يعني كنتمنى تكونوا فهمتوا. يعني كنقطع العجين ديالي على كندير 2 كرات كبار. من بعد هذوك الكرات الكبار كنقطع كل كره على 4 الكرات، كنقسمهم على 4 الكرات صغار، يعني بزوج بهم عطاوني 8 ديال الكرات صغار. كنطلقهم هكا حرابل طوال وكنضفرهم كما شفتوا. غادي نضفر معكم الثانيه، انا ديجا ضفرت الاولى. فاللي جات هاد العمليه هذه ديال الضفير شويه معقده، ممكن ديروا غير 3 ديال الحرابل هكا وكتضفروهم عاديه بحال الضفره ديال الشعر، ضفره عاديه. فكنبقى نضفرها على هذا الشكل هذا.
هي صراحة الضفرة شوية يعني معقدة، ماشي سهلة. فاللي ما بغاتش دير هاد الضفرة هادي كدير كما قلت لكم على 3، يعني كدير 3 ديال الحرابل وكتبقى تضفرها بحال الضفيرة ديال الشعر عادية. كتعاود كنخليها عاود حتى كتعاود تخمر واحد شويه، يعني ما كتاخذش وقت كتير، تقريبا شي 10 ديال الدقائق لان ديجا خامره. فكنبقى نضفر هكا العجين ديالي كما شفتوا، فكنضفر هكا. كنتمنى تكون واضحه العمليه ديال الضفير. كنضفر على هذا الشكل هذا. كنكمل كما شفتوا هكا حتى كنضفر نضفر العجينه ديالي كامله. فكما قلت لكم الى هذه ما يعني جات صعيبه، فممكن ديروا غير 3 ديال الحرابل وكتضفروهم عادي. غادي نديرها في الصينيه اللي كتدخل الفرن، وغادي نخليها حتى كتخمر واحد 10 دقائق حتى لربع ساعه. كتخمر دغيا كتخمر لان ديجا خامره والحال سخون، يعني كنخليها تخمر واحد 10 دقائق ونتلاقاو. هنا من بعد ما خمرات العجين ديالي كما كتشوفوا الضفيرات خمروا، غادي نجيب واحد اصفر البيض اللي كنضيف له واحد المعلقه كبيره ديال الحليب اولا معلقه كبيره ديال لاصوص الصوجه، يعني اللي متوفر عندكم كديروه. غادي نحرك هذيك البيضه مع ديك لاصوص اولا الحليب وكندهن بها الوجه ديال البريوش. وبالنسبه للزين كيبقى على حسب بغيتو ديروا ليها شويه الزنجلان اولا اللي بغيتو اللي متوفر عندكم. ما بغيتو ديروا ليها والو كتخليوها هكا عاديه كتجي زوينه. فكندير ليها شويه ديال الزنجلان من الفوق، حبات قلال ديال الزنجلان من الفوق، وكندخلها للفرن اللي مسخن على 160 درجه. انا كنشعل من التحت ومن الفوق بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الضو. بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الغاز كيشعلوا من التحت حتى كطيب وكيهبطوها كتحمر من الفوق. الا بقات لكم من الجناب ما محمراش، تحمرات من الفوق ومن التحت وبقات من الجناب لان كتزيد تنفخ شويه، كنوقفوهم حتى كيتحمروا حتى من الجناب وكنخرجوهم. فكما شفتوا زينتهم شويه ديال الزنجلان، غادي ندخلهم للفرن يطيبوا مع المراقبه المستمره دائما، وندوز معكم الباقي التحضيرات. وهنا غادي نوجد معكم البيتزا. فبالنسبه للعجين عندي 250 غرام ديال الدقيق الابيض، عندي 3 المعالق كبار ديال زيت الزيتون، ملعقه كبيره ديال الزعتر، وملعقه كبيره ديال الخميره الفوريه ديال العجينه، ومعلقه صغيره ديال السكر سنيده، وكندير راس معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلويات. هي اللي كتخلي العجينه كتكون دائما رطبه. غادي نجمع العجين ديالي، ما غاديش ندلكها، غير غادي نجمعها وغادي نخليها مرخوفه يعني كتكون كتلصق في اليدين، وغادي نغطيها ونخليها حتى كتخمر تماما، كتخمر مزيان كيضاعف الحجم ديالها. وغادي ندوز معكم باش نعمروا البيتزا. فانا البيتزا عمرتها بالكالامار. انا من بعد ما العجينه ديالي خمرات كما كتشوفوا يعني كتكون مرخوفه، هذا هو القوام ديال العجينه. كنجمعها غادي نطلقها دائريه بالاستعانه دائما بالدقيق. غادي نطلق العجين ديالي تكون دائريه كما شفتوا. طلقت العجين كندير ليها هكا يعني تقابي صغار بالفورشيط. هنا عندي لاصوص طوماط، درت لها واحد المعلقه كبيره ديال الزعتر ومعلقه كبيره ديال زيت الزيتون، وغادي نطلق هكا لاصوص فوق العجين. فانا كما قلت لكم البيتزا عمرتها بالكالامار. غادي نطلق هكا لاصوص، كنوصلها مزيان حتى للجناب، كنوصلها مزيان في الجناب. وغادي نعمر البيتزا ديالي عفوا عاديه بالكالامار والجبن ديال الموتزاريلا. فكما شفتوا كندير شويه ديال الفرماج في التحت، وكنطلق كندير هكا الكالامار في الفوق. فالكالامار انا ديجا سلقته في شويه ديال الماء والملح، يعني كنطيبو حتى كيطيب حتى كيتسلق. وكندير الفرماج ديال الموتزاريلا هذاك الدائري اللي كنديرو في لي سالاد، كنقطعو هكا طريفات صغار وكنديرو فوق البيتزا فوق الكالامار. من بعد غادي ندير الفرماج محكوك عادي، شويه ديال الزعتر من بعد من الفوق، وشويه ديال زيت الزيتون كندير له واحد الخويطه طرقه خفاف هكا ديال زيت الزيتون من الفوق. وغادي نزينها بالطوماط سوريز. وغادي ندوز معكم الباقي التحضيرات.
انا بالنسبه للحشوه اللي غادي ندير في الرغيفات، عندي دنجه مقطع مكعبات رقيقه، عندي الفلفله اللي قطعتها مكعبات رقيقه، عندي واحد جوج جزرات اللي محكوكين، وواحد الكورجيطه كبيره محكوكه. فغادي ندوز باش نطيب معكم الحشوه. ممكن نديروا صدر ديال الدجاج اولا الكفته الفيونداشي اولا اللي بغيتو. فانا غادي ندوز نطيب الدنجال والفلفله، هما اللي كياخذوا شويه الوقت باش يطيبوا. من بعد عاد غادي نضيف ليهم حتى كيقربوا يطيبوا، حتى كينزلوا مزيان، عاد كنضيف ليهم الجزر والكورجيت باش هكا كيبقاو باينين، ما كيطيبوش بزاف كيتعجنوا. غادي ندير الكفته مع الفلفله والدنجال. فغادي نطيب الحشوه ديالي ونتلاقاو كنطيبوها عاديه بالعطريه اللي بغيتو، زيت المائده، الكركم، البابريكا حلوه، السكينجبير الا بغيتو واحد شويه، ملحه، الابزار، زيت المائده، زيت الزيتون، يعني كديروا العطريه اللي بغيتو. غادي نطيب الحشوه ديالي ونخليها على جنب تبرد. والعجين فكندير عجينه عاديه ديال المسمن، يعني كندير العجينه، كندير الدقيق وشويه ديال الملحه، كندير لها واحد المعلقه صغيره ديال العسل هكا باش كتجي الورقه مقرمشه وكتحمر مزيان. كندلكها مزيان وكنخليها ترتاح. هذه هي العجينه ديالي كما كتشوفوا. بعد ما خليتها ارتاحت مزيان غادي نخلي الحشوه حتى كتبرد كما شفتوا، يعني كتكون ناشفه. الا لقيتوا الحشوه ديالكم فيها لاصوص، كديروها في واحد الصفايه وكتخليوها حتى كتصفى مزيان من لاصوص اللي فيها، عاد كنعمروا به باش هكا ما كتخرج ليناش الحشوه، ما كتخرج ليناش داك لاصوص من العجين عفوا. فكانت نجيب الكرات ديال العجين كنطلقهم دائريين، وكندير لهم شويه ديال الزبده، وكندردر عليهم شويه هكا شويه ديال السميده من الفوق، وكنجمعهم عاديه هكا عجينه المسمن. كنطويها هكا على 4، ما كنخليها ترتاح واحد شويه، من بعد كنطلقها هكا طويله كما شفتوا. كنجيب الحشوه كنعمر بزاف في الوسط كنعمر مزيان، وفي الجناب كندير غير شويه، يعني كتكون الوسط عامره اكثر من الجناب. وكنروليها هكا عاديه كنطويها كما كتشوفوا، كنطويها على هذا الشكل هذا. فكما قلت لكم كتكون في الوسط عامره اكثر من الجناب. كنجيب واحد السكين اولا فرشيطه اولا اللي هذا، وكنبقى ندير بها واحد الخطوط هكا من الوسط. هادو اختياريين اللي بغى يديرهم فقط للتزيين. فكما كتشوفوا كنعمر في الوسط وفي الجناب كيكونوا اقل من الوسط. كنجيب كما قلت لكم واحد السكين بحال هكا، كنبقى ندير بها هكا خطيطات هكا غير للتزيين، كتجي غزاله بهذاك الخطيطات هكاك. فكنكمل كما شفتوا وكنطويها. فهذا للتزيين. فكما شفتوا كنطويها كنقلبها هكا على الجنب ديالها وكنروليها من الفوق، غير من الفوق، وكنعاود نروليها من التحت للجهه الاخرى، وكتجي على هذا الشكل هذا. غادي ندير لها حبه ديال الزيتون في الوسط، وغادي نديرها في الصينيه اللي كتدخل الفرن، وغادي نكمل بنفس الطريقه حتى كنكمل العجين اللي عندي كامله. فكما قلت لكم العجينه عاديه ديال المسمن اللي كندير فيها غير الدقيق والملحه، واحد المعلقه صغيره ديال، بغيتو تضيفوا واحد شويه ديال الخميره الحلويات كتضيفوها. فدائما الخميره الحلويات كتخلي العجينه كتكون دائما هشيشه ورطبه. فكنكمل هذه الطريقه كما شفتوا. كندير حبه زيتون للتزيين، وهاد الاخرين عمرتهم عاديين كما شفتوا، يعني كنطلقها كما قلت لكم عادي دائريه، وكندير لها شويه ديال الزبده والسميده وكنطويها على شكل مسمنه، وكنطلقها هكا مربعه. كنجيب واحد الزلافه ولا القياس اللي بغيتو، وكندير الحشوه هكا كنعمر في الوسط وكنجمعها عاديه، كنطويها من التحت هكا، كنضغط عليها كتاخذ الشكل ديال الزلافه اللي درتوها فيها. وغادي نديرها في الصينيه ديال اللي كتدخل الفرن، وكندهنها باصفر البيض. دائما اللي كنضيف لواحد المعلقه كبيره ديال الحليب اولا معلقه كبيره ديال لاصوص الصوجا. وبغيتو تزينوهم بالحبه ديال الزنجلان كتزينوهم. غادي ندخلهم للفرن يطيبوا اللي مسخن على 160 درجه مع المراقبه المستمره حتى كيطيبوا. وغادي نتلاقاو مع الشكل النهائي. وهذه هي الطاوله ديالي من بعد ما وجدات، من بعد ما خرجت كلشي من الفران. كيجيو على هذا الشكل هذا. كنتمنى تعجبكم الاطباق اللي قدمت لكم اليوم، كنتمنى تعجبكم الطاوله.
ديال الفطور بالصحه والراحه وبالصحه فطوركم. كيجيو صراحه شهوات ممتازين رائعين، بريوش كيجي رائع. والى فيديو مقبل ان شاء الله.